جعفورة. نعم. حط لي الموبايل على الشحن يا ماما. يلا يلا. فاضي شحن هاتفي انا كمان، وين هاتفه؟ دفتر شيكات، بطاقة بنكية. ايوه ايوه ايوه، مصاري لبنانية. ايوه لك ليك لبناني، كله لبناني، ألف شي غير لبناني، سوري. ايوه ايوه، هاي الفراطات، هاي الفراطات. شو هالكيس المرتب هذا؟ ايش هالكيس المرتب؟ ليك محلاه، ليك ليك. امي معك مصاري ديني لأول شهر؟ شو عم تعمل يا ماما؟ شو؟ هدول لخالتك، لخالتك هدول كلن، لخالتك هدول، هدول كلن كلن، هدول هدول لبناني يا ماما. هدول جوز خالتك بيشتغل بلبنان، بيبعت لخالتك لبناني، بيبعت له دولار. هي بتاخد الخبز والمازوت. هي دفتر العيلة، يعني اسمك هون مكتوب. هدول كيس الدواء، معي سكري أنا، يعني معي سكري. هدول كيس الدواء.